أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. چند مستند درود شریف. صلى الله على النبي محمد. صلى الله على محمد النبي الأمي. وصلى الله على النبي محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآله ألف ألف مرة. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد.